السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم في حلقة جديدة. أنا مصطفى رزق ودي قناة برنج القطع غيار السيارات. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا، وهو سائل التبريد اللي بتستخدمه في ريداتير السيارة. هنكلمك في الحلقة دي عن إيه هو سائل التبريد، وإيه مكوناته الكيميائية، وإيه هي أنواعه اللي موجودة في السوق، وإيه الفرق بين ألوانه المختلفة. وهنديك شوية نصايح لو طبقتها هتقدر تحافظ على نظام التبريد في عربيتك بدون أي مشاكل. وفي نهاية الحلقة كمان هنجاوب على سؤالين مهمين جدا بالتملي بنتسألهم من زبايننا. السؤال الأولاني: امتى أغير سائل التبريد في عربيتي؟ السؤال الثاني: ازاي اختار نوع سائل التبريد المناسب اللي ما يعمليش مشاكل في العربية، واللي يحافظ على الريداتير وأجزاء الكولينج سيستم او اجزاء نظام التبريد في العربيه. هنجاوبك على كل الاسئله دي ونديك كل المعلومات دي بايجاز شديد في الفيديو، وحطينا لك تحت الفيديو تايم لاين او فهرس تقدر حضرتك لو وقت حضرتك ما يسمحش انك تتفرج على الفيديو كامل في مره واحده تقدر تشوف الجزء اللي انت مهتم بيه، وبقيه الاجزاء تقدر تتفرج عليها في وقت تاني. يا ريت لو كنت لسه ما اشتركتش معانا في القناه تشترك معانا وتفعل زر الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد ومفيد. وفي اخر الفيديو لو عجبك والفيديو يا ريت تدينا عليه لايك وتشيره مع أصدقائك. اتفضلوا معانا. في البداية لازم نفرق ما بين حاجتين مهمين: سائل التبريد المخفف وسائل التبريد المركز. سائل التبريد المخفف هو السائل الطبيعي اللي بيتباع في جوالين عند معظم تجار قطع الغيار، وبتقدر تاخده وتستعمله مباشرة في داخل الريداتير. سائل التبريد المركز وده اللي بيحتاج ان حضرتك تخففه بماء مقطر قبل ما تستخدمه في الريداتير، وبيكون التخفيف يا اما بنسبة 50-50، يعني 50% ماء مقطر و50% سائل مركز، او 30-70 او 70-30، وهنشرح لك الفرق بين التركيزات دي بعد شويه. سائل التبريد وظيفته في السياره ان هو بيحافظ على بيحافظ على درجه حراره السياره وعدم ارتفاع درجه حراره المحرك نتيجه اعمال الاحتراق الداخلي، وده عن طريق التبريد المائي وعن طريق دوره الميه اللي ماشيه في محرك السياره، فبتعمل على تخفيض درجه حرارته، وفي الاخر ارتداد الماء الساخن للرادياتير علشان يبرد ويروح للموتور مره ثانيه. سائل التبريد هو العنصر الخامس في من العناصر المهمه لنظام التبريد او الكولينج سيستم في عربيتك. وزي ما اتفقنا او اتكلمنا قبل كده ان النظام التبريد في السياره بيتكون من 5 عناصر رئيسيه: الرادياتير ومضخه الميه وحساس الحراره وترموستات الحراره وسائل التبريد. اتكلمنا في الحلقات السابقه عن ال4 عناصر اللي قبل كده اللي احنا قلنا. اتكلمنا عن الرادياتير ومضخه الميه وترموستات الحراره وحساس الحراره، وهتلاقوا روابط ال4 حلقات دي اسفل الفيديو. وفي الفيديو ده هنكلمكم عن العنصر الخامس والاخير وهو سائل التبريد. الحقيقه سائل التبريد من العناصر المهمة جدا اللي لازم تاخد بالك منها ولازم تهتم بيها، بمعنى ان حضرتك لازم تهتم بتغيير وتبديل سائل التبريد واختيار نوعية جيدة، زي ما بتهتم بتغيير وتبديل زيت موتور العربية، لانه لا يقل اهمية تماما عن زيت موتور العربية. لان سائل التبريد عدم اختيار نوع مناسب من سائل التبريد وعدم تغييره بانتظام هيؤدي الى ارتفاع درجة الحرارة المحرك او ارتفاع درجة حرارة السيارة اللي ممكن يسبب لك مشاكل كتير جدا انت في غنى عنها. طيب سائل التبريد المخفف اللي احنا قلنا عليه انه بيستخدم مباشرة في رادياتير العربية. طيب سائل التبريد اصلا المركز بيتكون من ايه؟ بيتكون من 90% من مادة اسمها جلايكول ايثيلين او جلايكول بروبيلين، ودي مادة عضوية شفافة عديمة اللون. و3% بيتكون من مواد مساندة مانعة للتآكل او مانعة للصدأ، عادة بتكون مكونة من سيليكات او فوسفات الصوديوم. و3% بتتكون من مانع رغوي او مواد كيماويه بتمنع حدوث فقاعات داخل نظام التبريد في السياره. و3% ماء مقطر، و1% صبغه او لون، وعاده بتكون من فلورسين الصوديوم. سائل التبريد بيطلق عليه الاسم ده في الأماكن ذات المناخ المعتدل أو في الأماكن ذات المناخ الحار. أما في الأماكن الباردة أو اللي بتوصل فيها درجات الحرارة لتحت الصفر فبيطلقوا عليه اسم مانع التجمد أو أنتي فريزنج. بيختلف نوع سائل التبريد بناء على الطريقة اللي تم تصنيعه بيها، وفي الحالة دي احنا المتعارف عليه ان احنا عندنا 3 طرق أو 3 تقنيات مختلفة لإنتاج سائل التبريد. التقنية الأولى وهي تقنية بتعتمد على الإضافات غير العضوية أو Inorganic Additivity Technology، اختصارها IET، ودي عادة بيكون سائل التبريد فيها لونه أخضر وبيستخدم في العربيات القديمة أو الموديلات من بعد السبعينات أو من بعد الثمانينات، وده عادة بيتم استبداله في السيارة كل 2 أو 40,000 كيلومتر. النوع الثاني بيعتمد على تكنولوجيا أو تقنية الأحماض العضوية Organic Acid Technology أو OAT
فيه، وده عادة بيكون لونه وردي أو أحمر أو برتقاني، وممكن كمان ينتج بألوان أخرى. وإحنا زي ما إحنا متفقين إن اللون ده ما هو إلا صبغة مش هتؤثر في التركيب الكيميائي بتاع سائل التبريد، وده عادة بيتم تغييره في السيارة كل 5 سنين أو 200,000 كيلو. النوع الثالث وده اللي بيتم إنتاجه بتقنية الأحماض العضوية الهجينة Hybrid Organic Acid Technology HOAT، وده عادة بيكون خليط ما بين النوعين السابقين اللي اتكلمنا عليهم، وبيكون عادة بيستخدم ممكن في بعض الشركات بتوصي إن السائل ده ممكن يقعد في العربية لمدة 10 سنين أو على الأقل تستبدله كل 250,000 كيلو. طيب هنسأل نفسنا سؤال مهم جدا، ايه الفرق بين استخدام سائل تبريد وبين استخدام المياه العادية من الحنفية؟ اولا في فرق كبير جدا في 6 نقاط اساسية. النقطة الاولى درجة الغليان. اولا درجة غليان الماء بتكون تقريبا 100 درجة مئوية، انما درجة غليان سائل التبريد ممكن توصل لحد 138 درجة مئوية وممكن 140 درجة مئوية. وزي ما احنا عارفين ان كل ما ارتفعت درجة غليان سائل التبريد داخل الرادياتير كل ما كان اداؤه اقوى. تاني حاجة درجة التجمد. درجة التجمد للماء علميا هي 1.86 يعني تقريبا 2 درجة مئوية، ولكن درجة التجمد في سائل التبريد بتوصل لحد ناقص 30 درجة تحت الصفر، ودي طبعا بيكون مفيد جدا في المناطق الباردة. تالت حاجة المساعدة على عوامل التآكل أو الصدأ. طبعا المية العادية بتاعت الحنفية هتعمل لك صدى في الكولينج سيستم كله بتاع العربية، هتخلي ترمبة المية تصدي وهتخلي الرادياتير يصدي وهتخلي الأجزاء الداخلية كلها تصدي. أما سائل التبريد فهو فيه مواد كيماوية مانعة للصدأ، فبالتالي مهما قعد سائل التبريد في داخل نظام التبريد في عربيتك لن يسبب الصدأ او التآكل. رابع حاجة اللزوجة، ان المية ما فيهاش اي لزوجة، فبالتالي بيكون سائل التبريد فيه نسبة لزوجة بتعمل على تزييت وتشحيم مضخة المية، وبالتالي بتحافظ على عمرها أطول. اللون طبعا احنا عارفين ان المية ملهاش لون، عديمة اللون، اما سائل التبريد فبيكون لونه احمر او ازرق او اخضر او اصفر او اي لون إن كان. فبالتالي بيفيدنا بايه اللون ده؟ بيفيدنا انه لما بيحصل منك اي تسريب في الخراطيم او في الرادياتير او في ترمبة المية بتقدر تلاحظه بسهولة، لانك انت بتشوف لون سائل التبريد موجود على الارض. سادس حاجة ودي المهمة، التبادل الحراري او تبادل الحراره. الميه ما عندوش قدره عاليه على تبادل الحراره بسرعه مع الاجسام الساخنه، ولكن سائل التبريد عنده استعداد او عنده قابليه للتبادل الحراري بشكل اسرع واكبر مع الحاجات المواد التانية السخنه، وبالتالي بيعمل على التبريد بشكل اسرع واكفأ. كمان لما نيجي نسال نفسنا هو ايه الفرق بين سائل التبريد الاخضر والاحمر؟ الحقيقه احنا هنشرح هو الفرق. مفيش فرق جوهري غير في المادة المكونة لكل سائل منهم، بمعنى ان سائل التبريد الاخضر بيدخل في تركيبه مادة الجلايكول ايثيلين، وسائل التبريد الاحمر بيدخل في تركيبه مادة الجلايكول بروبيلين. السؤال اللي احنا بنتسأله امتى اغير سائل التبريد في سيارتي؟ اولا لو انت بتستخدم سائل التبريد الغير عضوي اللي هو الاورجانيك لازم تغيره كل 2 سنين او 40,000 كيلو. لو كنت بتستخدم سائل التبريد العضوي فانت ممكن تغيره كل 5 سنوات او من 200 ل 250,000 كيلو. السؤال الأهم إزاي أختار سائل التبريد المناسب لعربيتي؟ قبل ما نجاوبك على السؤال ده لازم نفهمك أو نقول لك ملحوظة مهمة جدا. أولا بعد تحديد سائل التبريد المناسب لسيارتك بالطريقة اللي احنا هنشرحها لك بعد شوية، لازم تتأكد من جودة سائل التبريد اللي انت بتشتريه، بمعنى ان كل سائل تبريد مكتوب عليه المواصفات بتاعته على الجالون أو على العبوة اللي هو متعبي فيها، وكل ما كان في العوامل اللي أنا هقولها لحضرتك دي متواجدة أو موجودة داخل سائل التبريد ده معناته ان هو من نوعية جيدة جدا. اولا اذا اتاكدت ان خلاص هو ده اكس مثلا، هو ده سائل التبريد المناسب لعربيتك، اول حاجه لازم تتاكد من درجه الغليان المكتوبه في المواصفات بتاع سائل التبريد، وكل ما كانت درجه غليان السائل اعلى كل ما كانت اعلى، يعني من مثلا من 127 درجه مئويه لحد 140 درجه مئويه ده معناته ان ده سائل تبريد ممتاز. وكل ما كانت درجه تجمد السائل اقل، يعني تقريبا من ناقص 27 لناقص 60 ده معناته ان السائل ده ممتاز. طيب احنا هنا دلوقتي هنتكلم عن ازاي اختار سائل التبريد المناسب لعربيتي. النصيحة الاولى ودي اهم حاجة، ارجع لكتالوج العربية للشركة المصنعة لعربيتك، اكيد هم كاتبين لك في الكتالوج نوع سائل التبريد المناسب لعربيتك وللمواصفات بتاعتها. لو انت ما عندكش المعلومة دي في الكتالوج او الكتالوج ضاع منك، ممكن تعتمد على النصايح او الطريقتين اللي انا هقولهم لك دلوقتي في تحديد سائل التبريد المناسب لعربيتك.
علشان تحدد نوع سائل التبريد المناسب لعربيتك عندك طريقتين ممكن تتبعهم. الطريقة الأولانية وهي الطريقة الأسهل، إنك أنت ترجع لكتالوج العربية بتاعت الشركة المصنعة، وأكيد هو عامل لك انديكيشن معين يقول لك تستخدم أي نوع من أنواع سائل التبريد، وهو اللي هيكون مناسب لعربيتك. وفي الحالة دي أنت بتشتري دماغك وبتريح دماغك من القصة دي. لو ما قدرتش توصل لمعلومة تحديد سائل التبريد المناسب لسيارتك عن طريق كتالوج السيارة، الكتالوج فقد او ما عرفتش توصل له، هندلك على شوية ارشادات تخليك تحدد نوع سائل التبريد المناسب لسيارتك بمنتهى الدقة. اول حاجة لازم تكون متأكد او عارف البلوك بتاع محرك سيارتك مصنوع من انهي مادة، بمعنى ان بلوكات المحركات بتاعت السيارات المصنوعة من مادة الألمنيوم بيكون مناسب ليها سوائل التبريد اللي بيدخل في تركيبها مادة الجلايكول بروبيلين، وعادة بيكون لونها احمر او ازرق او ممكن تكون بلون مختلف في بلدك. اما البلوكات اللي بيصنع المحرك بتاعها، السيارات اللي بيصنع المحرك بتاعها من بلوك من ماده الحديد او الزهر، فبيكون مناسب ليها سوائل التبريد المصنوعه من ماده الجلايكول ايثيلين، وعاده بيكون لونه اخضر وممكن برضو يكون لونه مختلف في البلد بتاعت حضرتك. كده انت قدرت تفرق حسب نوعيه البلوك بتاع المحرك بتاعك انهي تكنولوجيا هتستخدمها او انهي مركب كيميائي هتستخدمه علشان سائل التبريد. تاني حاجة ودي المهمة، لازم تحدد المناخ او المنطقة او البلد اللي انت عايش فيها، بمعنى ان لو احنا عايشين في مناخ معتدل زي مصر مثلا، هيكون سائل التبريد نسبة تخفيفه او نسبة تركيزه، وده بيبقى برضو موجود في المواصفات على الجالون 50-50، بمعنى ان 50% سائل تبريد مركز زائد 50% ماء مقطر. اما اذا كنت عايش في بلاد حارة او درجة حرارتها عالية، هيكون لازم يكون تركيز سائل التبريد او نسبة تخفيفه اللي مكتوب على الجالون 30-70، بمعنى ان 30% سائل تبريد مركز زائد 70% ماء مقطر. اما اذا كنت انت بتعيش في اماكن باردة او بيكون فيها جليد زي مثلا شمال العراق او الاماكن اللي بتكون فيها درجات الحرارة بتوصل لتحت الصفر، لازم يكون تركيز سائل التبريد اللي موجود على الجالون عندك 70-30، بمعنى ان 70% سائل تبريد مركز زائد 30% ماء مقطر. دول الطريقتين او النظريتين اللي لو طبقتهم هتقدر تختار سائل التبريد المناسب لعربيتك، واللي مش هيعمل لك مشاكل في الرادياتير او في نظام التبريد كله. الخلاصة أو النصايح المهمة اللي احنا بنقدمها لك علشان خاطر تحافظ على نظام التبريد في عربيتك، لو اتبعت الحاجات اللي أنا هقولها لك دي دلوقتي هتحافظ على نظام التبريد في عربيتك لأطول وقت ممكن. أول حاجة، ما تستخدمش مية الحنفية أو الصنبور لأي سبب من الأسباب وتحت أي ظرف من الظروف. تاني حاجة، ما تستخدمش المية الملونة المجهولة المصدر اللي منتشرة في أسواقنا العربية للأسف، في الجوالين اللي لونها أخضر وأحمر وأصفر وأزرق وأنت أصلا مش مكتوب عليها تركيب ولا تصنيع. اشتري سائل تبريد من براند معروف من شركة محترمة حتى لو كان غالي شوية، وريح دماغك عشان تحافظ على نظام التبريد بتاع عربيتك. ثالث حاجة، مية التكييف المنزلي ما تحلش محل سائل التبريد، ودي إشاعة منتشرة كتير في بلادنا العربية ان مية التكييف المنزلي بتؤدي نفس أداء سائل التبريد الموجود في الأسواق، وده الكلام ده غير صحيح. ان مية التكييف المنزلي اللي بتنزل من التكييف المنزلي مش هتحل محل سائل التبريد. رابع حاجة، اوعك تشتري اي سائل تبريد بيدخل في تركيبه او في تصنيعه مادة النترات او الفوسفات. خامس حاجة، اتبع التعليمات والارشادات الموجودة في كتالوج العربية اللي انت مستلمه مع الشركة المصنعة لعربيتك، هم هيدلوك على الحاجة الصح والسائل التبريد المناسب لسيارتك ومواعيد تغييره بانتظام. سادس حاجة، اكتشف اي تهريب او تسريب في النظام التبريد بتاعك عن طريق ملاحظة سائل التبريد اللي بيظهر، سواء كانت القربة مكسورة او الخراطيم بتهرب ميه او مقطوعه او غطا الرادياتير بيسرب او ترمبه الميه بتسرب. حاول تكتشف التسريب دوت في اسرع وقت ممكن وعالجه. النصيحه السابعه، حافظ على سلامه غطا الرادياتير. غطا الرادياتير هو عامل الامان او صمام الامان للمحافظه على عمر الرادياتير، وطول ما غطا الرادياتير بحاله جيده وكويسه هتقدر تحافظ على سلامه نظام التبريد في عربيتك لاطول وقت ممكن، وغيره وقت ما انت شايف ان هو اتضرر، سواء كان الجوان بتاعه او السوسته، وغطا الرادياتير مش غالي. النصيحة الثامنة والأخيرة، ما تخلطش نوعين مختلفين من سوائل التبريد مع بعض.
يعني لو انت مستخدم في الرادياتير عربيتك سائل تبريد غير عضوي، وبعد كده نقص منك سائل التبريد، حبيت تزوده ما تزودوش بسائل تبريد عضوي، يعني ما تحطش سائل احمر على سائل اخضر او على سائل ازرق ايا كان اللون او ايا كان تركيبه، لان معظم المصنعين لسوائل التبريد ما بيرجحوش او ما بيفضلوش انك انت تخلط نوعين مختلفين مع بعض، ولكن في بعض الشركات ودول مش كتير بيقولوا ان سائل التبريد الخاص بيهم اللي هم بيصنعوه بيقبل عليه او بيقبل خلطه باي سائل تبريد تاني، وده ان كان موجود هيبقى موجود مكتوب صراحة على الجالون بتاع سائل التبريد. حلقتنا خلصت، واتمنى ان انا اكون افدتكم وقدمت لكم معلومه ولو بسيطه، ويا ريت تتفاعلوا معانا وتحطوا لنا تعليقات تحت الفيديو، يعني اي حد بيتفرج علينا لو لقى معلومه، لو عنده معلومه زياده عن اللي انا قلتها يا ريت يكتبها لنا تحت الفيديو في تعليق، ويكتب لنا مصدر المعلومه ايه عشان تعم الفايده على الناس كلها. ولو في حد عايز يصحح لي معلومه انا قلتها ممكن اكون قلتها بالغلط او معلومه غير كامله، يا ريت يصححها لنا برضو اسفل الفيديو في تعليق، نكون شاكرين منه جدا. يا ريت لو كنتوا لسه ما اشتركتوش معانا في القناه تشتركوا معانا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد ومفيد. والفيديو خلص اهو، ولو عجبكم الفيديو ادونا عليه لايك وشيروه مع اصدقائكم، ونشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده، ودمتم في امان الله.